السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي قناة الماء العالي للطيور. تحية طيبة لجميع المشاهدين والمشاهدات، دائما يعني في إطار الروتين اليومي مع الطويرات. إن شاء الله اليوم غادي نديروا واحد الخلطة. هذا الإخوان السميد، يعني السميد مكسكس. المهم أنا كناخد هذاك الغليظ مزيان. هذا الماء هذا هو اللي هضرنا عليه، يعني اللي غني ببكتيريا النافعة. دونك هذا راه الماء ديال الحمص، يعني راه الدار جابوا الحمص دونك ترقد. من بعد هذاك الماء اللي ترقد فيه الحمص هو اللي كناخذو غادي نزيدو على السميد بهذه الطريقه. غنحاول ندير العبار يعني قد السميد، بس السميد ما يجيش كثير. دونك لاحظوا معايا، يعني الماء راه تقريبا كيجي مقاد مع السميد. دونك بهذه الطريقه غادي نخليو ان شاء الله واحد ربع ساعه حتى يشرب مزيان باذن الله، ونكملوا العمليه ديالنا. هاد السميد غادي نزيدو عليه بيضه مسلوقه. غنسلقوا بيضه مزيان تسلق مزيان ان شاء الله. هاد البيضه غنحكوها. كاين الاخوه اللي كيقول يا اما بقشوره يا اما بقشوره. شوف جميع الحالات راه كيف غير حاله الا كنتي كتعطي نديرو في المثل الكالسيوم ليكيد وكتحس بان الطيور ديالك يعني شبعانين كالسيوم، من الاحسن ديرها بلا جلوده، لان هناك يعني كاين اللي كيقول لك ان الطائر كيقدر يولف على القشور ديال البيض ياكلهم، والوقيته اللي كتحط ليه انت القشور ديال ما كتحطش ليه القشور ديال البيض يقدر ياكل لك البيض ديال الانثى. المهم المساله فيها مجموعه ديال الاختلافات. كاين اللي كيعطي بلا قشور، انا شخصيا كنعطي بالقشور، ما عنديش اشكاليه ان الانثى الذكور ياكلوا لي البيض. هذه القضيه ما كنطيحش نهائيا، بحكم انني كنوض في الصباح كنهز البيضات اللي تحطوا وكنحط البيض بلاستيكي. يعني هذه هي العمليه. وحتى داك الطائر اللي غادي يجي نديرو في المثال يبغي ياكل البيض، راه مني كيلقى البيض بلاستيكي كينقبو كيجي قاصح. هذه هي الطريقه باش كندريسيو الطويرات على انهم ما ياكلوش لينا البيض ديال الاناث. هذه المساله الاولى. المساله الثانيه غادي نحكو، غادي نعطيكم واحد السر خطير ديال الطيوره اللي بغيتو تجهزوهم ويلقحوا لكم البيض. كيف ما لاحظتوا معايا دابا قشرنا البيضه، يعني حكيناها بالجلود ديالها، ما كاين حتى شي اشكاليه. ضفنا ليها الكركم، يعني تقريبا عاشق صغيره، الراس ديال العاشق الصغيره ديال الكركم، لانه مزيان خصوصا بالنسبه للكبد ديال الطيور. دونك بالنسبه للطيور يعني الا بغينا نجهزوا الطويرات، لان كتكون خدام الطير كيقدر يعني من بعد التلقيح كيخوى، يعني كتعمريه قبل باش تبدا تبريباري العش الثاني. غتحاول هاد البيضه مع الكركم مع الشيا، حبوب الشيا، هذه تقريبا يعني الجهد ديال ملعقه ونصف صغيره، لان الشيا راه قاصحه على الطويرات. راه كاين اللي كيمشي كيعمر يعني المونجواغ شيا، اتونسيو الشيا راه خطيره. دونك عاشق صغيره ونص زدناها البيضه، لا غير. هاد الكميه راه ماشي غادي تمشي تحط للطير، راه كاينين بعض الاخوه اللي كيديروا الخلطات يعني غير كيحط. هذه تقريبا هاد الكميه غادي نقدر نقسمها على 8 طيور حتى ل 10 طيور. يعني الطير الا عطيتو نديرو في المثل ملعقه، يعني النص ديال الملعقه راه كافيه بالنسبه للطير. 2 مرات في الاسبوع كافيه باش ان الطير يعمر، يعني تمشي مده طويله، شهر او شهر ونصف الطير غادي يوجد. بالنسبه للطير الا كان موجود يعني راه اسبوع حتى 2 الاسابيع الطير كيعاود يعني يعطيك البيض 100% ملقح. هذه راه تجربه الاخوان، هي اللي جربت هذا العام وخدمت بها، راكم نتوما كتشوفوا النتائج. يعني راه البيض الغير ملقح راه ما كيتواجدش عندنا الا القليل. اذا النتائج راه كانت جيده لواحد الدرجه اللي ما كتصورش. دونك هذا الشيء غادي نحركوه ان شاء الله بحال هكا صافي ونقدموه للطويرات. هادو بالنسبه للناس اللي باغيين يجهزوا طويرات، يوجدوا الطويرات اللي كيتعزلوا على الانتيوات باش يبغي يلوحها المره الثانيه، يدير هاد الخلطه واحد 2 الاسابيع قبل ما يلوح الطير على الانثى. ان شاء الله غادي يعطيه البيض ملقح 100%. بالنسبه للاخوان يعني هاد الخلطه غادي نضيفوا لها السميد اللي دابا رطبناه في الماء ديال الحمص، يعني من اجل البكتيريا النافعه. دونك هادشي سي نورمال غادي يكون سارد شويه، دونك باش غادي نشفو باش يجي ناشف ويعطي الطويرات. غنزيدو عليه الباطي الناشف. ها نتوما الاخوان يعني راه كنا صايبناه ربما في شهر واحد، ها هي دابا 5 اشهر، الريحه باقا مزيانه ما تغيراتش،
ما كيتصوف ما حتى شي حاجه. بالنسبه للاخوان اللي قال لك المده شحال يديها، ها هي دابا حاليا 5 اشهر والحمد لله الامور باقا مزيانه، وعمره ما غادي يخسر ولو سنه. خاصو غير تحط شي بلاصه اللي ما تكونش عاوتاني الميديتي طالع ولا شي حاجه. بالنسبه لي انا الكميه اللي غادي نضيف، غادي نزيد الملعقه الاولى، الملعقه الثانيه، الثالثه، الرابعه، وغادي نزيد الخامسه. دونك هاد الكميه اللي صايبت هادي الاخوان راه غتفرق على ليلفاج كامل اللي عندي، يعني راه تقريبا واحد 14 ولا 16 كوبله اللي غادا تاكل من هاد الشيء، ما غير الفراخ الصغار. دونك هذه هي الخلطه اللي صايبت اليوم، اللي خلطه مزيانه، الطويرات يعني غنيه فيتامينات، كل حاجه اللي غادي يحتاجها الطير كاينه في هذه الخلطه. يعني هذه الخلطه راكم شتوني خدام بها العام كامل، ما نبقاوش نقولوا حق الولاد الصغار ما ياكلوش البيض، حق هذه ما كنفرقش بين الوليدات الصغار. راكم شفتوا لي الفاج كاينين وليدات يعني يلاه تزادوا البارح هما اليوم غياكلوا من هذه الخلطه. بالنسبه للاناث اللي عندهم جوج الفريخات راه كنعمر لهم عاشق، اللي عندهم فريخات يعني فايتين 10 ايام كندير لهم 2 عواشق. وبالنسبه للانثى يعني الاناث اللي باقين ما عندهم الاولاد لا حتى شي حاجه كندير لهم نص عاشق. هذا هو العبار اللي كنعطي، والحمد لله بهذا العبار راه ما عندي حتى مشكل في ليلفاج ديالي. الفيديوهات راه كتشوفوهم على عينيكم، هذه هي الخدمه باش خدام، راه ما كاينه حتى شي حاجه اللي كندرج عليكم. دونك استعملوا هاد الخلطات، خلطات طبيعيه متواجدين عندك في المنزل، ما تخسر حتى شي حاجه. وشوف راه ثق بيا ان راه كتقام عليكم بارخص الاثمان. يعني ما كاين لاش تمشي تشري الباطي ب 60 درهم كيلو الى غير ذلك. راه شو دابا شحال ديال الباطي، تقريبا ضربت الكميه اللي كانت صايبت، تقريبا كنا صايبنا واحد 20 كيلو. حاليا يلاه ضربت منه تقريبا غادي نكون وصلت النص غادي نكون وصلته. يعني لا حيد هذا غادي نكون وصلت من النص، هذا راه تقريبا النص ديال السطر. غادي نكون دابا حاليا ضربت واحد 9 كيلو اللي ضربنا في هذا الباطي. ودابا هاد الباطي راه غادي كنبقاو نعطيو الباطي ناشف، كنبقاو نعطيو الوليدات ان شاء الله حتى كيوقفوا مزيان يوليو هرسوا الزوان مزيان صافي. من بعد راه كتولي تعطيه مره في الاسبوع او مرتين في الاسبوع، لانه الا عطيتي عاوتاني بكثره راه الطويرات كيشحموا. دابا وانت بني كتعطيها هاد الشويه نصيص، راه كنجي مع ديك 4 ل 5 كنلقى القوديه عندها خاويه، حتى لا لقيت شي حاجه كنلوحها. ولا نفس الشيء بالنسبه للفراخ اللي كيكونوا عندهم الوليدات، حتى هما راه كنلقاهم يعني تقريبا كونسوما وهذيك لا كونتيتي اللي كنعطي. بالنسبه للكميه اللي كنقدم طويرات كما قلت لكم، بالنسبه لهذه قوديه ديال واحد الانثى اللي عندها وليدات تقريبا اقل من 10 ايام، دونك غنعطيهم عاشق. بالنسبه لهذه ديال انثى تقريبا غير بحدا، دونك غنعطيها نص لانني بغيت نكثر لها. هذه راه عطينا 2 عويشقات البارحه اللي شاط، دونك هادشي اللي شاط نحيدوه ما عندوش باش يوقع هنايا. دونك هذه كنعمر لها 2 عويشقات لان عندها الوليدات غاديين ياكلوا. ومادام انها كملات تقريبا نزيدها واحد شويه، لان الوليدات واصلين 15 يوم دابا، دونك غادي يكونسوميو مزيان. هاد الباطي اللي كنعطيه الطويرات ما نكذبش عليكم كيحماقوا عليه، لانهم هما كتحس بها ان الانثى بدات كتقلب عليك. لاحظوا معايا الانثى هي كتبدا كتقلب عليك انك راه غادي تعطيها الماكله ديالها. دونك خدموا بهذه الطريقه ان شاء الله، وغادي تشوفوا باذن الله الطويرات ديالكم كيفاش غادي يوليو، لانهم صراحه غتفاداو بمجموعه ديال الامراض الاخوان. خليوني من اللي باغي يربي طويرات عاديين في الدار، راه سمحوا لي لان الفيديو لانني خدام وكنصور. اللي باغي يروي غير يربي غير طويرات في الدار، راه هاد الطريقه مناسبه، كتقام يعني ماشي بشي ثمن وكتكون مزيانه. طويرات الحمد لله راه بخير، وليدات راهم غاديين وكيكبروا.
هاد الانثى الحمد لله راه اليوم صبحات مبيضه. هادي راه كانت كتوكل في وليداتها غير شافتني بحشمات. اذا وليدات كلهم مزيانين ولله الحمد. هما هادو واكلين ولا ود الانثى كتحال، هادو تما كذلك راهم واكلين. دونك ملي غادي نعطيهم هاد الباطي راه غاديين يزيدوا يوكلوا الوليدات مزيان. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمه الله.